السلام عليك أيها النبي، السلام عليك أيها النبي. إني أعد نفسي سعيدة إنني تمكنت من الحضور لأرى مشروع السلام عليك أيها النبي لمؤسسه والمشرف العام الدكتور ناصر مسفر حفظه الله. وإني قد رأيته بجميع جوانبه، وإني أحييه وأهنئه على أنه تمكن من بيان حياة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما يتعلق بحياته قولا وعملا ونسبا وبلدا. وفي الحقيقة الإنسان يجد صورة كاملة لحياة رسول الله صلى الله عليه وسلم شخصيا، ولدعوته ولتبليغه ولمسكنه ولعمله ولأقواله. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجد هذا العمل قبولا عند الله تبارك وتعالى، لكني أنا أتمنى أن يكون مثل هذا المكان في المدينة المنورة، لأن النبي عليه الصلاة والسلام إنما هو يعني في المدينة المنورة، وهناك قبره الشريف. السلام عليك أيها النبي، السلام عليك أيها النبي.